ما إن بدأت الحملات الانتخابية البريطانية حتى بدأت حرب الشعارات بين الأحزاب لنلقي نظرة على بعض منها وما ترمز له حزب المحافظين الحاكم حاليا شعاره التزم بالخطة أي دعوة الناخبين لدعم استمراريتهم في الحكم الذي بدأ منذ 14 عاما حزب العمال شعاره حان وقت التغيير وربما الشعار الأقوى لحزب المعارض وأعلاهم صدا عند الناخبين في إشارة لضرورة تغيير حكم المحافظين الفوضوي بحسب وصفهم أما حزب الليبراليين الديمقراطيين فهم يضعون أنفسهم كالحزب المتوسط بين المحافظين والعمال شعارهم إن لم تحب المحافظين ولا العمال فصوت للليبراليين الديمقراطيين الحزب الوطني الاسكتلندي رسالته لها جمهورها المميز شعاره ابقوا معنا نحن فقط ما يستطيع التحدث باسم اسكتلندا في وست مينستر حزب الخضر يراهن على الفوز بالمقاعد المتبقية ما بعد فوز العمال كما يتوقعون وأخيرا الحزب الشعبوي ريفورم أو الإصلاح شعارهم دعونا ننقذ بريطانيا من جديد في إشارة طبعا إلى رقبتهم بالتخلص من حزب المحافظين شكرا للمشاهدة